السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. عشاق ومحب تفسير الأحلام، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. أحباب في الله، النهاردة هنتكلم عن رؤية مهمة جدا، وهي رؤية المطر في المنام. المطر في المنام عامة عايزكم تعرفوا إن هو بيبشر بالخير، بيبشر بقرب الفرج للرائي، بيبشر بالرزق، بيبشر بالتغيير في حياتك للأفضل، إلا في 3 حالات. طبعا حسب الحالة اللي انت بتمر بيها. المطر زي ما قلت لكم عامة بيبشر بالخير إلا في 3 حالات. 3 حالات دول، لو السماء أمطرت حجارة أو دم، تمام، أو كانت سيول بتوقع الأشجار، شفتها في المنام وبتجلع البيوت، أو كان المطر ده يعني منزل بمية سخنة أو مية حارة، أو المطر ده كان عبارة عن جراد أو برد، او المطر ده جه يعني في موسم غير الموسم بتاعه. غير كده رؤية المطر كلها بتبشر بالخير، تمام. فعلى سبيل المثال، اللي يشوف في المنام ان هو كان ماشي في مكان في مطرة خفيفة، يعني نطرت عليه مطرة خفيفة كده، يعرف ان شاء الله في قرب فرج ليه، في خروج من الهموم اللي هو فيها. ربما اذا كانت عزباء، تعرف ان شاء الله في زواج ليها، ومن علامات استجابة الدعاء. اذا كان شخص في كرب او عنده مشكلة في حياته، يعرف ان شاء الله المشكلة دي هتتحل. اذا كانت متزوجة وبنفسها في امنية، تعرف ان شاء الله المشكلة دي هتتحل. واذا كانت بتتمنى حمل، فيه حمل ليها في الفترة المقبلة ان شاء الله، تمام. يعني ايضا قد تدل على الغنى، تمام. لو شفت ان انت نزلت بحر، او ان فيه مطرة، كنت ماشي في مكان و... وكنت مليان ربما طين او مليان وسخ، ونزلت عليك مطرة غسلتك من كل الهموم من كل يعني الطين وكل الاوساخ اللي فيك دي، تعرف ان شاء الله في زوال للهموم بتاعتك، تعرف في سداد لديونك بإذن الله، وفي تغيير في حياتك للأفضل بإذن الله، في الحالة المادية أو حسب الحالة اللي أنت بتمر بيها. فرؤية المطر في المنام كلها بتبشر بالخير. وأيضا شرب المية، المطرة الصافية النظيفة بدون عكر، أيضا بتبشر بالخير حسب الحالة اللي أنت بتمر بيها. غير كده، بالنسبة لرؤية المطرة، لو شفت زي ما قلت لك ان المطرة او السماء بتمطر مية سخنة، دي تعرف ان في هموم هتتعرض ليها، وفي اشياء مقبلة عليك، يعني على حياتك غير جيدة. فاذا كنت مقبل على مشروع او في عمل في حياتك، حاول انت تستخير ربنا عز وجل قبل ما تخش فيه. اذا كان في خلافات ما بينك وبين شخص، حاول تحل الخلافات دي علشان الخلافات دي ما تتطورش. ايضا لو شفت ان اللي السما بتنزل مطرة من حجارة مش من مية او من دم، تعرف ان في فتن في حياتك، ربما من اقاربك، ربما من اصدقائك، ربما يعني من اصدقائك في العمل. فحاول ايضا ان انت تكون على دراية من الاشخاص المقربين منك، علشان ما يسببوش ليك المشاكل، وعلشان ما يحدث اي اختلافات في حياتك. ايضا المطر اللي بتنزل مع الصواعق ومع بالبرق في المنام، ايضا دي بتكون رؤية تحذيرية ليك، ان انت تنتبه وان انت تبعد عن اي شيء يغضب ربنا عز وجل، علشان ما تحصلكش مشاكل كبيرة في حياتك. بالاضافة ايضا لرؤية الريح او الجراد او البرد مكان المطر، ايضا دي رؤية بتكون رؤية تحذيرية ليك، وان في بعض المشاكل قد تتعرض ليها. فحاول ايضا ان انت تكون على دراية من
الأشخاص المقربين منك. أحبها في الله، ده كان كل ما يتعلق برؤية المطر في المنام. لو أي حد عنده رؤية وحلم متعلق بالمطر ياريت يكتبه في تعليق أسفل الفيديو علشان نقدر نفيد بيها ناس تانية. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان قناتكم توصل لأكبر قدر ممكن من الناس. دمتم في رعاية الله وأمنه، وإلى اللقاء في فيديو آخر. والسلام عليكم ورحمة الله.